السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين كلشي مزيان. كنتمنى والله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال واحسن الظروف. فيديو جديد ونهار جديد، وكيف العادة نبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايوا اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا الفيديو كيفاش دوزت نهاري. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ايوا كما كتشوفوا اول حاجة بديت معكم الفيديو من طبيله ديال الفطور. فطرنا اللي قسم الله، الحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ايوا هنايا خرجت بغيت نشارك معكم شوية الاجواء، واصلا ديما ملي كنفطر كنخرج لبرا كنضرب دويره، عاد كندخل للدار ونشقى على خاطري. ايوا هنايا وريتكم الاجواء ما شاء الله، حتى الجو زوين، غير ديال الشقة وديال ديال يعني غتشقي برا عادي، ماشي بحال الا كاينه الشمس. ايوا انايا من صافي ضربت دويره دخلت للدار. اول حاجة درتها هي جمعت الدار وشطبت، وهنايا كما كتشوفوا كنشطب حتى حدا الدار كما قلت لكم الجو زوين، واستغليت الفرصة وشطبت، حيت الصراحة ملي كتكون الشمس كتعكزي تخرجي، هذا كتعكزي تشقي برا. ايوا هنايا صافي ملي وصلت الوقيته ديال الغدا شدينا واحد الفروج، ذبحناه ونقيناه. ديك الغسله راه اخر غسله، باش ما تقوليش ما غسلتوش مزيان ولا شي حاجة، هذيك راه اخر غسله، غسلته مزيان مزيان ونقيته صافي. وهنايا صافي دخلت للدار صافي. هنايا وريتكم المشاش، وقبل راه عجنت قبل ما نذبحوا الفروج وداكشي، راه عجنت صافي. ملي خمر بديت كنطيبو كما كتشوفوا كنطيبو. الصراحة ديال هذا كنقولوا ليه حنايا تفرنت ولا تفرنت، كل منطقة وشنو كتقول ليه. الصراحة كيجي زوين، كيجي رطب، حتى الى هذا الى بقى يومين ولا هذا كيبقى باقي طري زوين وصافي. كما قلت لكم اخواتاتي صافي هنايا وصلت الوقيته ديال الغدا، وجيت ناخذ شوية ديال المعدنوس. الصراحة ما عنديش القزبور، درت غير المعدنوس هذا وواحد الفلفله صافي. ايوا هنايا جيت نقي البصله، راه اي وحده كتعرف دير الطاجين، غير بغيت نشارك معكم الروتين ديالي وصافي. نقيت البصله، ايوا درت الطاجين على الفاخر صافي. ايوا نخليكم مع الاجواء، كنتمنى ينال هذا الفيديو الاعجاب ديالكم، واسمحوا لي راه كما كتعرفوا يلاه باديه في اليوتيوب، باقي ما كنعرفش نهضر مزيان، واسمحوا لي وقبلوا عليا. الله يعطيكم ما نويتو في خاطركم ربي. ايوا هنايا جيت نغسل حتى المعدنوس، غسلته مزيان، واخا الصراحة ما فيه لا دواء لا حتى حاجة، كلشي طبيعي من غير البصله صراحة، ولكن ضروري نغسلو، ضروري نقية مزيان. ايوا كما كتشوفوا الاجواء ديال البادية صراحة، والمعيشه في البادية زوينة بزاف صراحة. ايوا هنايا جيت ندير درت شوية ديال الزيت الرومية وشوية ديال الزيت البلدية. درت شوية ديال البصله ملي قطعتها. ودرت العطريه، صافي. ودرت الدجاج خليته يتشحر مزيان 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 على خاطرو. صافي درت ليه البصله وهذا البصله صافي هادشي اللي درت ليه. ومن بعد قليت شوية ديال الفريت، كلشي غادي تشوفوه ان شاء الله في الفيديو. ايوا نخليكم مع الاجواء. ايوا النتيجة ديال الطاجين ديالي كيف جا، الصراحة جا زوين وبنين، كلشي شكرو. ايوا هكا داير الروتين ديالي، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله.